سلام دعني هبلنا زخبركم تخاطاتلتي لسان تقارو زيناتات نايز على تحيزنا مسئينها لنا فلما قلنا أندير استاتهم جنرال ود أنطرون مسارحتنا وتحت أوزتصر كم زوع على تحبير دو إيرتران تقراين حمسان حدا قشتات ركاكب كمستفدس أمان صمدو صبو ملك إحس كم زولون تاقليس أمو الأمعراب تقراي أوبريشن مكار معالت كمستوارات تحبير بأنفتال لما تأزعت وحايلين خمال لسمت أنقاطها كمستوهابو تاقليس زبلون كالتنا لونا حجر معنا زجران فلما قلنا جنرالنا سابسكراين مدلوتنا رمالايكن شيرن بمقار بيتسابي خونو سناي مكتتال جنرال ود أنطرون مسارحتنا بتحت قوزصر كم زوع على تحبيرون أب تقراين بوزع عمتات كتم حدر زنحتن زلان حوحات أبز حجوها عقم زلوا مرحي بمسأنا هزب تقراب كبير شجر كم زلوا مهرات قلت تام هرات كابز جبر وتنتنا مردا كم زكال حوحات زرزير كذا يود شجر كم زلوا زفلت قانت خانة بجزء واحد النت تقرايق ترير مرقص زلوا سلزخانات مستبوزح شجران هزب تقراي حشات ود بنص أياك قبل قال لي صام بمرحت حوحات تماري رزنا هزب تقراين كيتا ترد عبي دقاف انتهابو ጌታቸው ረዳን መማኽርቱን ግን ዝተሰሐሓተ መንገዲ ስለ ዝተኸተሉን ካብ ስልጣኖም ክእለዩ ከም ዝኽኣሉ ተገሊጹ ቅድሚ ጌታቸው ረዳ ጀነራል ጻድቃንን ካልኦት ጉጅለ ጌታቸው ረዳ ተባሂሎም ዝፍለጥ ሰበ ስልጣን ነበር ጊዜያዊ ምሕዳር ትግራይ ውድብ ሕወሓት ክነሸንፍ እንኽእል ብሓይሊ እዩ ኢሎም ብምእማን ምስ ብልጽግና ኦሮሞን ኣብይ ኣሕመድ ብምሽጣር ኣብ ሓራ መሬት ማለት እውን ግዝኣት ዓፋር ወታደራዊ ቃልሲ ክጅመር ከም ዝገበሩ ተፈሊጡ ካብ ዝተወሰኸ ህዝቢ ደቡብ ትግራይ አንጻር ሕወሓት ክዕምጽ ብምግባር እቲ ኣብ ሓራ መሬት ዘሎ ሓይሊ ትግራይ بدابو تقراي نعتون تقراي كتقع مالتون بمشتر بفيدرالنا تحجزن سراوي تقراي كتقع مورايانا بأمحران مفسد ويبعلان سخالت كل المقوار زعلما كم زخونا مشتراو في الفلات يحبرون وانا نايجيتا تشردا كوجلا كاب زخونو مراحدو تقرايون حوحات بحيل تطعيمادو تقراي انت تقوصاص رايح مسمريه كبل نبي بي سي تقراي قال يسؤال سلازت ببلصقنا اورومان بابي احمدن تفحيص زلو تقراي ناي مفراس سيرا كبيدن حلال خنز بلا قداي سلازخونا مرحت حوحات نتسيران مفشال وحللا كايدا خطلو كم زلوم تحبيرون مرحتن دقفتن حوحات زلوم حيل مالت ون سراويت تقراي تأمامينا مناتي أو حرا مريت أنصار حوحات قالس جميرو زلت الأخ حيلي كنا عوان تخرات زيك جبرولن كم زخلهم هرات قليس أمي يخون برزي أو حرا مريت أنصار تقراي قالس جميرو زل حيلي بحيلتات أورمو ويدما أونك تأمنت أبي أحمد بزخونو في حيل عفارن بسراويت إتيبي أنت حاجزو ما كان يزيد حيل تواحيبوان نايدرون حاجز تجيرولن مولدو تقراي كوكوت أنصار كم زخل أتوم هرات وسيهم قليس أم سلازي دما مس حوحات أب كبير قرحن تأتي زلو حزب دو تقراينتي عفار قالس جميرو زلو حيلي حقا زي كي يخون جنرال ود وردان حوحاتن قداي دو تقراي كفتحوا كم زقباء تحبيرون أزنت زي كوين قن سيرا بلسقنا أورومون أبي أحمد سور سريدو تقراينا بحرحر وقت تأتو كم زلا مرحت حوحات كفلتي قباء كبنو وتمهراتات انكيغا نازا سيعبو دما جنرال ود أنطر حاويسو كالوت جنرالات هاو تحت أوزتصر نخو على بستوهابة إزاز مسارة صنع كتتلي جبر الله كم زلنا زرخونا يمشترو حبريتا يردن بلصقنا أوروما بحاد وغان أنصار حزب تقراي زخونا حيلتات نعتقا بتخالي وغان دمانا بتقراي زقاتو زخونا يخون شغطا عفار عايجيتو كم زحازون والانا بأديس آبا كنملسوها إيلوم نزحاتو تنقادون كم زخلكالو من تفليتو سلازي دماوان علامة بلصقنا أوروما بعال هفت تقراي كداخم مقبار سلازخونا بفلاي آتكلت نقراز زعنا مخاين كابت أموت أي خون كم زلو مفلات تخايلهم سلازي دما تقراوي شقط كيئتو عفارنا تخلكلا بأير كي يقعز أبولي معرفونا فرتنا تخلكلان كنبرا الشقار سلازي خونات أمدرا يخون كالي من قد تتغيمون قمت بلسقنا أوروما كبت سوها قدن كم سخونا تاقليتون دوب إيرتران تقراين حمسان حدن قشطات ركب كم استفدت أمان صمرا صبو ملكي حس كم زلون تحبيرو القمل إساياس أفرق مس أبي أحمد مشارختون قال كدان أسيرو أولع الحزب تقراي جونوسايد سفت أمان كبنيا مخاني في اللاتي خون بر حزب تقراين حزب إيرتران مرحتن بزخط تلوز نبرونا يمتففا بوليتيكاي أكل كبهال كم زقبان أب منقو أزام كل التحزبتا استخاير دم فساس مرحتي إيرتران مرحتي إثيوبيان تحالالي خامز قبر وط أورنتن متففان انبر حزب تقراي حزب إيرتران زخونا يخون قرحنت كم زي بالله مهرات قليص أم حزب تقراين حزب إيرتران منهم عينة قوانسي زيادلن بسلام كنبر زدلن مخانو مرقاقت صدما قدم جونوسايدا وخينات تقراي دوب زالان بسان تخفت حزب إيرتران حزب تقراين زرعي سميعيت زتنكف دباب مرأي أخول كم زخونة قليص أم سلازي دما بوغان مرحت إيرتراي يخون بوغان مرحت تقراي كساو حجي استفدس أم بدلات ويدما قبنات تقراريب كان تزاتي خان كحسا زقبو أكال كحسا هيب كعرقن سلامن كورد كم زقبو تحبيرو نزسي عودما صمدو بزبل استجمرا ركب تقراين إيرتران ولا بزح شقراتي هالو وان علامو أبمونغ حزب تقراين حزب إيرتران سلام مفتقار كساع زخونة كل تقراوين
ኤርትራውን ክድግፋ ከም ዝግባእ ተገሊጹ ሕጂ ዝተረኸበ ሓበሬታ ከም ዝገለጹ ሰራዊት ኤርትራ ካብ 51 ቁሸታት ትግራይ ከም ዝወፀ ተሓቢሮም ሰራዊት ኤርትራ 51 ቁሸታት ትግራይ ብሓይሊ ተቆጻጺሩ ከም ዝነበረ ዝፍለጥ እዩ ሕጂ ድማ ካብተን ሒዝወን ዝነበረ 54 ቁሸታት እተን 51 ቁሸታት ለቂቆ ከም ዝወፀ ሓደ ፍልፍላት ንሓበር ይርከቡ መርሒ ዓሲምባ ፓርቲ ዝኾነ ዶርያስ ገዳም እውን ሰራዊት ኤርትራ ካብ ብዙሓት ከባቢታት ከም ዝወፀ መስመር ካብን ናብን ከም ዝተኸፈተን ምግላጽ ይዝከር እዩ ኣብ ሙጻእ ሰራዊት ኤርትራ መልኪቶም ዓበይቲ ሚድያታት ትግራይ እውን እንተኾነ ኣብዚ ዘርግሕ ሓበሬታ ምግናን ስሕተትን ኣሎ እዩ ሰራዊት ኤርትራ ሕጂ እውን ኣብ ብዙሓት ግዛኣታት ትግራይ ዓሪዱ ኣለና በሉ እንተሃለዉ እኳ ሰራዊት ኤርትራ ካብ ግዛኣት ትግራይ ምልቃቕ ምጅማሩ ግን ዘይክሓድን ኩሉ ዝኣምነሉን ሓቂ ኮይኑ ኣሎ እዚ ናይቲ ተጀሚሩ ዘሎ ጽምዲ ሕወሓትን ሻዕብያን ዓብዪ ውጽኢትን ናይ መጀመርያ ዓወትን ምዃኑ ክስመረሉ ከም ዝግባእ ተገሊጹ ስለዚ ድማ ርከብ ሕወሓትን ሻዕብያን ረብሓ ትግራይን ኤርትራን ዘኽብር እንተኾይኑ ኣብ መንጎ ህዝቢ ትግራይን ህዝቢ ኤርትራን ሰላም ዘምጽእ እንተኾይኑ ምስ ሕወሓት ዘለና ፖለቲካዊ ኣፈላላይ ብዘየገድስ ተጋሩ ነቲ ጽምዶ ክንድግፎ ከም ዝግባእ ምሁራት ገሊጾም ኣብ ሙሉእ ምዕራብ ትግራይ ኦፕሬሽን ንምክያድ መዓልቲ ከም ዝተቆረፀ ተሓቢሩ ጽንፈኛ ሓይልታት ኣምሓራ ኣርሚ ሰብዓ ሰራዊት ትግራይ ክትወስዶም ብዝጸንሐት ስጉምትታት ተማሪሮም ኣብ ኣሓድታቶም እናጠፍኡ በታተኑ ከም ዝጸንሑ ይፍለጥ ብፍላይ ብክልተ ኣንፈታት ማለት እውን ብኣንፈት ተከዘን ብኣንፈት ጸለምትን ዛጊድ ዝተገበረ ኦፕሬሽናት ተላእኽቲ ኣብይ ኣሕመድ ንዝኾኑ ጽንፈኛ ሓይልታት ኣምሓራ ከቢድ ክሳራታት ከም ዝበጽሖምን እናተበታተኑ ይሃድሙ ከም ዘለውን ተፈሊጡ ኣብ ሱዳን ዝርከብ ሰራዊት ትግራይ እውን ናይ ዲብያ መጥቃዕትታት ብምክያድ ጽንፈኛ ሓይልታት ኣምሓራ ዝተኣማመነሎም ድፍዓት የፍርሶም ከም ዘሎ ዝረኸብና ሓበሬታ ይረድእ ስለዚ ድማ ጽንፈኛ ሓይልታት ኣምሓራ ንብረት ህዝቢ ትግራይ ወሪሶም ኣብ ምዕራብ ትግራይ ክነብሩ ከም ዘይኽእሉ ሕጂ ከም ዝተረድኡ ተገሊጹ ሕጂ ዝተረኸበ ሓበሬታ ከም ዝሕብሮ ኣብ ሙሉእ ምዕራብ ትግራይ ኦፕሬሽን ንምክያድ መዓልቲ ከም ዝተቆረፀ ተሓቢሮም ካብ ፍልፍላትና ዝተረኸበ ሓበሬታ ከም ዝገለጹ ኣብ መንጎ መራሕቲ ሕወሓትን መራሕቲ ሰራዊት ትግራይን ጉዳይ ምዕራብ ትግራይ ብዝምልከት ተደጋጋሚ ዘተታት ከካይዱ ከም ዝጸንሑ ዝፍለጥ እንትኸውን ሕጂ ግን ህዝብና ኣብ ስደት ንሓምሻይ ከረምቲ ክነብር የብሉን ብምባል ኣብ ውሳነ ከም ዝበጽሑ ተፈሊጡ ብመሰረት እቲ ዝተረኸበ ሓበሬታ ሰራዊት ትግራይ ምዕራብ ትግራይ ሙሉእ ንሙሉእ ነፃ ንምውፃእ እቲ ትኽክለኛ ግዜ ሕጂ ምዃኑ ከም ዝኣመነን ስጉምትን ክወስድ ከም ዝወሰነን ዝረኸብናዮ ሓበሬታ የረድእ ስለዚ ድማ ሴራ ኣብይ ኣሕመድን ብልጽግና ኦሮሞን ንመወዳእታ ግዜ ዝበጣጠሰሉ መዓልቲ ከም ዝተቆረፀ ተፈሊጡ ዜናታት ናይ ዝዕለት ነዚኦም ይመስሉ ነይሮም ስለምክትታልኩም ነመስግን ሰላም